على اللايف. وين اللايف هذا؟ على الفيسبوك. مال... بضيفك عندي، إذا أنت ممنوع باللايف أنا بضيفك عندي. لا أنا لا، أول شيء محظور هو من الجهتين، يعني لا أستطيع أذهب إلى أحد ولا عندي. بقي تقريبا ممكن 7 أيام هكذا أو 8 أيام إذا تحب تنتظر. ما يكون، ما فيش مشكلة. طيب بس عرفنا بنفسك، أنا ما عرفتك إلى الآن. معك المبشر خادم الرب فادي خميس من الأراضي المقدسة. أيوة، مبشر بماذا بالضبط؟ مبشر في الديانة المسيحية. إيه يعني تبشر الناس بماذا يعني تحديدا؟ مبشر بالمسيح، بألوهية المسيح. تبشر بماذا؟ علي صوتك لو سمحت، والله ما أسمعك جيدا. أبشر بألوهية السيد المسيح. ما المسيح نفسه له إله أصلا. مين حكى لك إنه لا إله؟ افتح إنجيل يوحنا إصحاح 20 والعدد 17 يقول: قال لها يسوع: لا تلمسيني لأني لم أصعد بعد إلى أبي، ولكن اذهبي إلى إخوتي وقولي لهم إني أصعد إلى أبي وأبيكم وإلهي، ركز، وإلهي وإلهكم. هل تبشر بإله له إله؟ أولا إحنا لما بنقول الإله رب المجد يسوع المسيح، إحنا ما بنحكي عنه إنه إله في إلهين، إحنا بنبدأ بإله واحد. ليس هذا موضوعي، أنا ليس هذا سؤالي. أنت قلت تبشر بألوهية المسيح، وأنا قلت لك كيف تبشر بإله له إله بلسانه. يسوع قال: إلهي وإلهكم. أولا يسوع لما قال هاي الكلمة، لما ربنا يسوع قال هذه الكلمة لمريم العذراء، قالها وهو كجسد وليس في السماء. هل في النص كلمة جسد؟ هل في النص قال قلتها كجسد وأنا كجسد؟ طبعا أنت بتدور على ظاهر الكلام، ليش ما بتدور على الباطن؟ أنت قلت إنه هو يتكلم كجسد. منين جبت كلمة كجسد؟ منين جبت هذا التفسير؟ هذا التفسير من أين جئت به؟ هذا التفسير الفعلي للكلمة. أيوة، من أين جئت به؟ تفسير عملي. كيف أنت عندك في تفسير للقرآن؟ أنا عندي تفسير. أول شيء خليه أنا سأجيبك بعدين على تفسير القرآن، سأجيبك، لكن أجبني الآن هذا التفسير من أين أتيت به؟ أنا مش إسا بدي أناقشك، أنا قلت لك لما بدي أفتح معك موضوع بناقشك فيه. لا، نحن لا نتناقش. أنت الآن قلت إني أنت يعني هذا نقاش سريع، يعني ليست مناظرة. أنت قلت إنك تبشر بإله، فأنا سألتك كيف تبشر بإله له إله. هذا غير منطقي. وأنا بحكي لك لا، منطقي يعني منطقي إنك تبشر بإله له إله. أولا أنا ما قلت إنه في عنا إلهين. أنا ما أتكلم عن إلهين ولا إن طبعا أنتم عندكم لا، أنتم مش إلهين، عندكم 3. بس خلينا من هذا. أنت أجبني الآن كيف تبشر بإله له إله؟ أنت قلت كجسد. منين جبت هذا التفسير لو سمحت؟ أنا راح أعطيك إياها. إيه تفضل، أعطيني من أين جئت بهذا التفسير. أنا راح أرد عليك من القرآن طبعا. ما علاقة القرآن؟ أنا جبت لك من إنجيل يوحنا. التزم بالنص لو سمحت، التزم بالنص لو سمحت. إيه التزم بالنص. أعطيني من أين جئت بالتفسير الذي يقول إلهي وإلهكم مقصود بها كجسد؟ منين جبت هذا التفسير؟ أنا بقول لك قبلها أنت رحت على هاي الآية، قبلها ربنا يسوع المجد يقول من رآني فقد رأى الآب. وين قال هذا الكلام؟ قبل هذا النص؟ قبل هذا النص. وين؟ في أي عدد؟ في أي عدد؟ في إنجيل يوحنا. في أي عدد؟ في أي عدد؟ الإصحاح الخامس. هذا إصحاح 20 الذي أتكلم به أنا الآن. أنا بقول لك أنت رحت نقطة على الإصحاح 20 من دون ما تفهم. أيوة، ما علاقة ما علاقة من رآني فقد رأى الآب. طيب أنا أسألك سؤال: من رآني فقد رأى الآب؟ ماشي، من رآني فقد رأى الآب. طيب هل من صلبني فقد صلب الآب؟ اسمعني بس، من صلبني فقد صلب الآب، ينفع هذا الشيء؟ أنت بتدور على الآيات.
خلاص أنا سأناقشك في موضوع من رآني فقد رأى الآب. أنت الآن ما استطعت أن تجيب على نص إلهي وإلهكم، فرحت إلى النصوص مجازية. هذا يقال مثل الذي يقال له من رآك فقد رأى القمر، معناته هو قمر فعلا. لا بس اسمعني، أنا أسألك سؤال، من رآني فقد رأى الآب. يا أستاذ فادي، أنت قسيس يا أستاذ فادي ولا منصر ولا كيف نظامك؟ أنت قسيس؟ ممتاز، ماشي يا جناب القس، حنتناظر على اللايف، حاضر، ما يهمك، هذا بس نقاش سريع. يا جناب القس، أنت قلت من رآني فقد رأى الآب. هل هذا النص نستطيع أن نقول من صلبني فقد صلب الابن ومن ضربني، لأن الابن صلبوه، فهل من صلبني فقد صلب الابن والابن ضربوه، فهل من ضرب الابن ضربني؟ من ضرب الآب فقد ضربني، ومن صلب الآب فقد صلبني، ومن قتل الآب فقد قتلني. ينفع هذا الكلام؟ انت اصلا تفسيرك غلط. انت لما بتفسر تفسيرك غلط. ليش؟ لانك انت بتاخذ ظاهر الكلام، ما بتدخل بالباطل. انت تفسيرك غلط. كل تفسيرك غلط. انت بتبني، انا ما فسرت شيئا على الشيء اللي لحظه، انت بتبني تفسيرك من غير ادراك وفهم لمعنى اللي بيتقال في الكتاب المقدس. ليش؟ وراح اثبت لك ليش. انت بتروح تاخذ نصوص تشكيكيه وبتبعد شو كان قبلها وبتبعد شو كان قبلها. دعك من كلام هذا الكلام، الاتهامات هذه مغالطة تسميم البئر يا جناب القس، تشوه صورة الذي أمامك. رد على كلامي. هل من رآني فقد رأى الآب؟ فمن صلبني فقد صلب الآب، من قتلني فقد قتل الآب، من بصق علي فقد بصق الآب. هم بصقوا على الابن وصلبوا الابن وقتلوا الابن، فهل هذا ينطبق على الآب ولا الرؤية بس؟ يعني جت على الرؤية بس؟ لحظة هو الآب والابن واحد. ليش انت بتفصل الآب والابن؟ احنا ايه طيب الآب والابن واحد. الابن صلب صح؟ الابن صلب صح؟ لحظة يا قس، بس أنا عندي سؤال. ماشي هم واحد، تمام، أنت قلت هم واحد. الابن صلب صح؟ الآب صلب؟ نعم. الآب صلب؟ لأنه الآب حي أنت هارطقة، أنت ودرت الدنيا كلها يا جناب القس. والله أنتم ما عندكم عقيدة واحدة. الأنبا رفايل قال من يقول الأب تألم فهذه بدعة. في بدعة ظهرت في التاريخ المسيحي اسمها بدعة مؤلمي الآب يا جناب القس، ما تعرفهاش وتقول لي الآب صلب؟ يعني الآب صلبه، يعني الذي تعلق على الصليب هو الآب. ماشي يعني الذي تعلق على الصليب هو الآب. لا، ليس لك علاقة بي. لما تناقشني في الإسلام سأناقشك، لأن نحن نتناقش في المسيحية. لا تحاول الهروب من المسيحية إلى الإسلام، هذا لا نسمح به. هذا لا نسمح به. لما نتناقش في الإسلام تجي وتسألني في الإسلام. حاليا نتناقش في النصرانية. خلينا في نقاشك في ديانتك يا أستاذ يا جناب القس، لا تحاول الهروب إلى دين آخر. أنا مستعد أناقشك في الإسلام، بس خلينا نتناقش في هذه النصوص. ماشي، بس عندي استفسار عن نص من رآني فقد رأى الآب. عندي استفسار. لا أنت لأنك تريد أن تهرب من الموضوع. أنا متأكد أنك تريد أن تهرب من الموضوع. أنتم قلتم بدعة، مش إحنا، مش أنا اللي قلت بدعة. أن في تاريخ النصرانية بدعة ظهرت، هرطقة اسمها هرطقة مؤلمي الآب، الذين يقولون أن الآب تألم على الصليب. أنت منهم طلعت. طيب بس خلينا من هذه البدعة. الآن أنا عندي سؤال. أنت قلت من رآني فقد رأى الآب، ماشي. طيب مش الآب حسب النصوص الإنجيلية لم يره أحد، صح ولا لا؟ لا، احنا بنقول انه الآب من كثر ظلم البشر المخطط الإلهي 140 جابوها في سفر إشعياء اللي يمكن ما درست. هذا إجابة على سؤالي. راح أجاوبك. انه الآب كان في
بيعطي الخلاص بعد الخطيئة الأزلية اللي احنا ارتكبناها كبشر، انه الآب ونزل على هيئة بشر، وهيك قدرة الله اللي خلق كل الكون انه ينزل ويتعامل معنا ويلبس ثوب البشر. والصلب هو مخطط خلاص انه يكون دم الرب هو الخلاص. طيب انت قلت ان من رآني فقد رأى الآب في انجيل يوحنا 5 صح؟ طيب في انجيل يوحنا نفسه 5 انظر ماذا يقولها. انجيل يوحنا 5:37 يقول: والآب نفسه الذي أرسلني يشهد لي لم تسمعوا صوته قط ولا أبصرتم هيئته. هذا أنت الآن يقص بين خيارين، يا إما تقول إن نص من رآني فقد رأى الآب هو على حقيقته إنهم سيرون الآب فعلا، فبالتالي هذا تناقض في الإنجيل، لأن كيف مرة يقول ما أبصرتم هيئته، ومرة يقول من رآني فقد رأى الآب، أو أنك تقول من رآني فقد رأى الآب هذا تعبير مجازي بمعنى أعمال التي أنا أعملها هي كلفني بها الله، فبالتالي كأنكم لما ترون أعمالي هذه كأنكم رأيتم أوامر الله بنفسه، كأنكم رأيتم الله بنفسه، لأن الذي أمرني والذي وجه لي هذه الأوامر هو الله. بس أجبني، كيف توفق بين هذين النصين؟ من رآني فقد رأى الآب، والآب ما أبصرتم هيئته، كيف توفق بين النصين؟ من قبل هذا لما قال الآب لم تبصروه، هذه كان قبل للعهد القديم. لا، في العهد الجديد، هذا في إنجيل يوحنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. انت بتسألني يا زلمة، انا بدي ارد عليك. مش عارف انت قسيس في اي كنيسة؟ معلش يا استاذ. انا لاتيني. ايش؟ لاتيني. كيف لاتيني؟ اطلب منك طلب لما بتطلب مش مع حدا. يعني انت قسيس في اي كنيسة بالضبط؟ بروتستانتي انت؟ لا. ها كيف مالك كيف؟ اي كنيسة تتبع اي طائفة؟ اذا انت مش عارف اللاتيني من الانجيلي من البروتستانتي ما سمعتكش اساسا. انت قلت لا ديني ولا لاتيني؟ انا قلت لك لاتيني. اذا مش عارف تفرق بين كنائسنا لا انا ما قلت ما اعرف، لا اعرف كيف افرق بين كنائسكم. انا عارف طوائفكم اللي هي مئات الطوائف، يعني مئات الطوائف. النصارى نفسهم مش حافظين اصلا الكنائس. يعني انت تتبع الكنيسة اللاتينية؟ ايوه تمام. وتطلع على قناة الكرمة؟ وبطلع على قناة الكرمة وببشر، وبطلع على قناة الحياة وببشر. يعني انت قسيس في قناة الحياة؟ ايوه. اول مرة اسمع بك. طيب ماشي، في قناة الحية ولا غيرها، بس أجبنا لو سمحت، أجبني كيف توفق بين نص من رآني فقد رأى الآب ونص لم تسمعوا صوته قط ولا أبصرتم هيئته الآب. أجوبتي راح تكون معاك على اللايف بعد 7 أيام. طيب الآن يعني لن تجيب؟ سنتناظر إن شاء الله على اللايف، بس حتى يعني الآن لا تريد أن تجيب؟ لن أجيبك على شيء إلا بعد النقاش وقدام العالم. أنت لأنك بتهاجم، أنا سمعت عنك فصلت فيك. ما اللي سمعت عني منين؟ بعتوا لي كمان فيديو من قناة الحياة بحكوا لي تفضل اعمل معاه لايف، فأنا تفضلت وجيت أعمل معك لايف. يعني أنت مبعوث لي بعثوك لي خصيصا من قناة الحية يعني. طيب خليهم يجيبوا لي قساوستهم الثانيين ايضا. وانا على فكره اعدك الان باذن الله بعد ما يفك الحظر عني على الفيس ستكون هناك مناظره بعنوان، سنتفق على العنوان بعدين، على الفيسبوك لايف باذن الله تعالى. وجيب يا ريت تجيب كل قساوسه قناه الحيه، واولهم رشيد حمامي، بس هو تركها قناه الحيه. رشيد حمامي هذا اتركه، انت هسه نقاشك معي. تمام، بعدك انت قصدي، يعني بعد ما يتم الانتهاء من الحوار معك هات لي باقي القساوسه. اوكي، اذا احنا اتفقنا بعد 7 ايام نتفق على الموضوع ونتفق على الحيثيه ان شاء الله.
مع السلامة.